هذا في شاعر من مدينة بن وليد قال: وادي بو 50 قبيلة، يدرس سيلة يرفع مصراته في ليلة. أنا نحب نرد عليها نقول له: بحر مصراته ما له حد، إن كان يهد يشيع ورفلة، والسد بحر مصراته، بحر مصراته كان يجم يجي يدهم عليه، ورفلة أم الهم يغرق ما والي يرحم أعداء الجد، يخليهم في حال نكد يجيهم في وادي زمزم، الموز يمد يغرقهم وان المرقد، بحر مصراته، بحر مصراته في الزروق إن كان يروق، يجوه العوامة بالشوق، بحر موجة يرقى لا فوق، وفيه الود اللي لا ينقص لا يرتد، ومش كيف السيل المرشوق اللي عربد اللي لا ينفع لا يسعد، بحر مصراته، بحر مصراته كان يموج، يجيب الموج اللي يخبط دروج دروج، يوريكم لأيام العوج بلا موعد، يخلي عيشتكم تسود، يجليكم فوج ورا فوج، الله واحد الله ما ينصر ناس تبد، بحر مصراته، بحر مصراته كان بحر يدر موجة عالي، إن كان يجي عليه ورفلة وادي بي يودرهم ما يقعد حي، بحر يرفد بحر لا يهدى لا يرقد، بحر فيه يعوم الغالي، نظيف الخد اللي عالشط يجي الهد، بحر مصراته ما له حد، إن كان يهد يشيع ورفلة والسد. مع تحيات محمود المعدني، مدينة مصراته. شكرا.